موضوع البنزين زي الفل. ايه في ايه؟ تخيل لو حطيت لك سبيرتو في تانك البنزين بتاعك. الناس بقت مذعوره يا جماعه، لحد النهارده بتشتكي البنزين اللي بنحطه في العربياتنا بيروح فين، البنزين بيطير مننا. معانا دلوقتي مداخله تليفونيه من الاستاذ احمد. الو. انا شفتك دلوقتي وانت بتتكلم على مشكله البنزين. انا امبارح فولت العربيه وعلى التانك وفي الاخر البنزين كله طار، فانا مش عارف اعمل ايه يا استاذ احمد. الوضع بقى بعتذر يا جماعه، خط قطع طبعا زي ما انتم سمعتوا. دي دلوقتي مشكله بيعاني منها كل الناس اللي معاهم عربيات، ده مش مشكلتي انا بس ولا مشكلتك انت بس. ودلوقتي احنا معانا مداخله تانية من الاستاذ معاذ من نور ستورز. اتفضل استاذ معاذ. السلام عليكم يا استاذ احمد، انا بتصل بحضرتك النهارده وانا قلبي بيتكلم. جامد جدا ان الحمد لله بقى عندنا اضافات قويه جدا وممتازه جدا. انت تقدر باضافه واحده بس قادر ان هي تنظف دوره الوقود كلها في الكامل. طمنوا يا جماعه، ما تقلقوش، المشكله دي كلنا بنمر بيها، ولكن طبعا زي ما كل مشكله ليها حلول، انا جاي اقول لك على الحلول. لازم تتاكد دايما ان البنزينه اللي انت بتحط منها بنزين حد يكون مجربها ويكون فعلا البنزين فيها كويس. تاني حاجه ان انت تستخدم بشكل دوري منظفات البنزين ايا كان نوعها ايه. انت لازم تحافظ على عربيتك وعلى دوره البنزين بالكامل من خلال الاضافات اللي انت بتحطها دي، بتنظف الدوره، ولا قدر الله لو في اي مشكله في البنزين الاضافات دي بتحمي عربيتك تماما. وما تفتكرش ان دي حاجه بسيطه. والاضافه اللي تجربها في عربيتك اتاكد كويس ان حد تاني يكون مستخدمها قبلك وان هي تكون فعلا فرقت معاه وتكون بتحمي عربيتك وبتعمل المطلوب منها. ما تستخدمش اي حاجه ولا تحط فلوسك في اي حاجه غير لما تكون مضمون. ايا كانت المشكله اللي انت بتواجهها في عربيتك، طالما انت لحقتها واستخدمت الحاجات الصح يبقى اطمن، المشكله هتتحل باسرع وقت ممكن. اهم حاجه ان انت تعرف المشكله ايه وتلحقها قبل ما المشكله تتضاعف معاك ويحصل لا قدر الله مشاكل تانية. تابعني عشان تعرف الحلول لمشاكل عربيتك ايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.